Monthly 120 minutes of pure trance. Group 258 music on air. جيت اليوم وجبت معايا la rage تاع 35 مليون citoyens اللي تحرقوا بالحقره في بلادهم وقالوا لهم ما كاش les moyens. معليش رانا صابرين contre اللي حبوا يشوفونا مول les barreaux مرميات. بلادنا كتروا فيها المسؤولين اللي حبوا السرقة ونساو مسؤوليتهم للشعب اللي راهو يخمم في الحرقة ولا يحرق روحه ولا دوك يخمم في الموت ما على بالوش بروحه. بوتفليقه وهيس كليك اذا نسيتو فكركم باللي في كتاب ربي قسمتو باش تخدموا البلاد ماشي باش تقسموا حق الشعب بيناتكم. 1.5 مليون شهيد ماتوا باش الشعب يولي لاباس ماشي يترمى في الاحباس. بلا torture عذبتوا الناس سياستكم انتقاده تجيب انتفاضة ان شاء الله باذن الله النظام يسقط كيما الكارطه. يا فوق الكاسكيطه وال facteur ال général اليوم نفيزي نتيري عليكم كامل en général. ال big boss يتيري طلقه حرقه contre هلكوا بلاد بالسرقة خلى الشعب في حرقه مرقه. حبيت نفكركم نولوا للتسعينات الدولة مخبيه في البيروات كي المضامات عطاوكم l'honneur بات تدفعوا في الجنود المامات. ولادكم راقدين في الشاطوات البلاد بالرشوة راهي مرشيه كشغل مرشيه نوار خالدة تومي بقر وتشطح في les bars. والله مار هادو هما حقوق المرأة. والله نعرف عباد ما عندهمش ضريبات في الزنقة وخلى على اللي فطر ما يتعشاش واللي يتعشى ما يتهناش parce que يرقد مهلوك بالمرض وما عندوش فراش. يا اخي دولة امريكان تقيد فيهم من ودنيهم دايرين في بالهم رجال خليهم رئيس في الكوارث مخبي ما يبان غير في الحفلات وعيد المرأة. pourtant ممزوج ما عنده لا اولاد ولا مرأة وجو صحيح وعنده جرأة يقابل الشعب تاعو طحان فلخ بالكذب ما على بالوش باللي رجال البلاد تاعو زيد السرقة تاع الدراري عليها ساكت في بالو normal بس ما عندوش ولاد و c'est bon فاتت الميمة مسكينة بالبكا على وليدها ماتت. يا les jeunes دولتنا حالت لازم لها changement لا خاطش في حياتنا دارت لنا dérangement. شوف في وقت بومدير البلاد كانت واقفة ودوك عندنا دولة عندنا رساخة. معليش كاين ربي واقف مع المظلوم مخير في الوزارة تاعي وتشوفوا همتهم مول les barreaux مرمي يتعذب كل كلب باش يذوق شوية من واش دوق لي شعب. 50 سنة مازالهم يكذبوا علينا بأزمات المال مال الشعب هو البترول بصح ما يداش خاطش في بلادو محقور. معليش احنا نروحوا بلاد راهي ليكم ببالك ويجي نهار حقرتكم تدور عليكم سلطتكم تغلق عليكم تديكم يدين الشعب والتم ترميكم التم تشوفوا la rage تاع الشعب اللي كانت مخبيه عليكم. واش عن بالكم حكم السلطة تبقى غير بين يديكم ملا من هذا التخمام اخطيكم قبل ما الشعب يدور عليكم. والله هذاك الوقت ما يفيدكم صلحوا ال marche arrière لاخاطش في بلادنا تحقرنا وشبعنا douleur. يا شعبي كي تشوف الاحساب تقول اخلص مشاكلنا فرات ما احنا كنا غالطين ما على بالناش باللي هداك وين بدات علينا راهي خلات وما خلات امل باش الشعب يخمم في الاستقرار والعمل. يا خويا تعلم باللي اللي راه في الجزائر jamais تتحقق النظام هذا يحبك تقتل تبلع تسرق. ويا اخي من بكري هما يوعدوا بالوعود الكاذبة jamais في حياتهم داروا مليح غير الكارثة سلطت الكذب علينا مسلطه ما ترحمكش تسنى فيك دير كاش غلطه. والله ما عليكم يغمضوا عينيهم حتى يجيبوك بين يديهم. alors من دوكا نتخذوا قرار parce que خلاص شبعنا مرار aller-retour كي تغلط ما يخليكش دير demi-tour. الدولة تاع الجزائر حقارة وتشبع منها هداد حالف نبقى اولو contre ال combat للممات. نشوف في خاوتي الزواليه تتعذب قدام عينيا ما نقولش الله غالب هذه هي الدنيا. النظام تاعنا فاسد وناقص نيه بالكمية في راسي ننسى همي وزيد مشطه la famille بيها نسي نحلل البيبان اللي تغلقوا قدامي مازلنا نكومباطيو في الكاسكيطه corps à corps فوق الدولة حبيت مشينا باللي كاكل جزائري d'origine مازالني واقف jamais نحول. العوام فاتوا والرجال الواقفون ماتوا 62 ال citoyen دار في بالو باللي استقل ولا حر مسكين مازالو يامن بالغولة والدولة تشرب فيه المر. خويا ال volcan اذا ما سمعوش عاود احكي من جديد في 2008 والله ما راح يرقب صدرك قبلك باللي حديد واللي دار في راسو باللي انا شيات لا لا نبقى واقف مع الزوالي للممات. انا بكلامي نقابل القالوفه face à face خلي تيرو عليا معليش ولفنا برصاص هادوك رخاص jamais اللي قابل مونتينيسيف تاكل على الكتاف وزيد يحقر النهار مع الليل. يا مواطن ما كان لها تحير هذه هي سياسة النفاق وزيد تميزي ما عندك ما دير بيدك شي ما تغير. على بالي باللي في قلبك على بلادك غاير وزيد حار ما نقولكش اصبر parce que انا في بلادي ماني صابر. حاب نركب في لوكا GPS من هاد البلاد ونغبر عن بالهم مازالو شعب كيما بكري طايح على راسو تحشيها له بال vote يا سيد الرايس راهم فطنو. على بالي ما تامناش ولفنا ديما مخدرين ما نهضروا على حقنا الثروات تاع هاد البلاد مقسمة واللي يديو بينات يصدم بالكوسيمه والكرطاب زعما خشين كليت لي حقي في هاد الدنيا وماني سامح وقد ما تسرق من عند الدولة راك مسامح. ال jeune ديما بالحمرا مقربع والله ما هو فايق تغلقوا في وجهو البيبان تقطعت عليه رحمه الغلا. معليش رانا صابرين زيد صبر في بلاد المنكر ماذا بيك الكمية الغالية كتر. dédicace وليد كرطوشه كمال وش دخلك رياض volcan مامينو نارو سيدي علي ديزاد خالد ال big boss DJ وليد بو.